بعد معاناة استمرت أكتر من 3 سنين مع الإكزيما الفقاعية في الإيدين والرجلين، قدرنا نعالج دكتور عاطف ونرجعه لحياته العادية بمنتهى السلاسة والشياكة. أهلا بيكم، أنا دكتور أيمن، والنهاردة هنتكلم عن فقاقيع الإيدين والرجلين، أيضا تعرف به الإكزيما الفقاعية. إيه هي يا دكتور أيمن الإكزيما الفقاعية دي وجاي اتكلمنا عنها ليه؟ الأول لازم أحكي لك قصة بطل الحدوتة وهو الدكتور عاطف. الدكتور عاطف هو طالب طب في السنة الأخيرة من الدراسة، قاعد يا عيني مسحول في المذاكرة والامتحان بيجر امتحان، وكل همه إنه يخلص ويتخرج عشان يستلم شغله كطبيب تكليف عظيم في وحدة ترشوخ الليف زي مسلسل بالطو اللي كلكم بتحبوه تتفرجوا عليه وبتاع. احنا هو ده حقيقة، ده الواقع. الدكتور أول ما بيتخرج بيترمي في الوحدة الصحية وهو مش فاهم أي حاجة، وتعالى بقى دكتور يستلم بقى إيه الحالات وأنت وربنا معاك. وبرغم إن ده السيناريو المثالي بالنسبة لعاطف طالب الطب، ولكن الحياة بالنسبة لدكتور عاطف ما كانتش بالمثالية دي. للأسف كان بقاله سنين طويلة، أكتر من 3 سنين تقريبا، بيعاني من إكزيما في إيديه ورجليه، كل شوية بتجيله ويروح لدكاترة وياخد علاجات يلتزم بيها شوية ويهمل فيها شويتين، وهو بيتحسن يومين ويسوق يومين وماشية، لحد ما قبل امتحان النسا بتاعه بكام يوم يلاقي ايديه ورجليه الهرش فيهم زاد جدا والفقاقيع بدأت تكبر، واللي خضه اكتر واكتر ان هي اتحولت لشكل غريب. بدل ما كان فقاقيع صغيرة فيها سائل شفاف بقت كبيرة وبتطلع صديد وتسيب قشرة صفرة سميكة. دكتور عاطف بدأ يتوغش وقعد يبص يمين وشمال، لقى صاحبه عبده داخل عليه، قال له الحقني يا عبده، انا ايديا ورجليا باظوا من الاكزيما وبنظرها بقى زي ما انت شايف. عبده طبعا كان لسه طالع من راوند الجلديه واخد ثقه في نفسه كبيره، وكان لابس البلطو، ففتى فتيه عظيمه وقال له انت اكيد موقف الكورتيزون بقالك فتره، ادهن كورتيزون اكتر يا عاطف وان شاء الله هتبقى زي الفل. المصيبه ان عاطف سمع الكلام وبدا يدهن الكورتيزون. بعدها بيومين 3 الوضع مش بيتحسن بل بيسوء اكتر واكتر، وبدل ما كانوا فقاقيع قليله بقوا عشرات الفقاقيع منتشره في كل صوابع الايدين والرجلين تقريبا، والهرش زاد على الاخر وما بقاش يا عيني عارف يمسك كتابه ويذاكر. ايه ده؟ دي عملت قافيه. شفت القافيه دي؟ كنت قاصدها، خلي بالك مش صدفه دي جت. مش مصدقني ولا ايه؟ ماشي خلاص مش مشكله، حلوه برضه. وفي وسط الحاله المزريه اللي كان بيعاني منها عاطف دي، بعد ما سمع نصيحه الدكتور عبده زميله في الكليه، ظهر زميله التاني دكتور علي بنصيحه كويسه. قال له انتوا بتعكوا ايه وبتنيلوا ايه؟ ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ اصلا عبده ده شايل راوند الجلديه ومش فاهم اي حاجه في حياته، وانت ليه سمعت كلامه؟ وخده على جنب كده وقال له بص يا عاطف، انا اعرف احسن دكتور جلديه في مصر والوطن العربي، الدكتور ايمن عادل، كان بيدربنا في الجواله. تعالى يا ابني اخدك من ايدك واوديك لحد عنده وهو هيعرف يحل لك المشكله باذن الله. ايوه هو قال له كده بالظبط، انا مش ببالغ يعني عشان الفيديو ولا حاجه، ما بحبش اتكلم عن نفسي. وفعلا عاطف سمع نصيحه علي زميله، وجولي الاثنين مع بعض في العياده وقعدوا قدامي وكشفت عليه وبصيت على ايده وعلى رجله. وهنا كانت الصدمة الحقيقية ليهم، ان انا قلت لهم ان مفيش مرض اسمه اكزيما بس، لان كلمة اكزيما فقط في حد ذاتها تعني التهاب في الجلد وليست تشخيص لسببها، هي وصف للحالة اللي موجودة. ولو عايز تعرف اكتر عن الموضوع ده اتفرج على الفيديو ده. وقلت للدكتور عاطف ان التشخيص اللي عندك تحديدا نوع من الاكزيما اسمها الاكزيما الفقاعية، او ما يعرف به الديسهايدروتيك اكزيما، وليها اسم تاني مشهور اسمه البومفليكس. طبعا الاسمين اللي بالانجليزي معقدين شويه، ولكن اللي بالعربي مش صعب ولا حاجه، الاكزيما الفقاعيه. حلوه اللغه العربيه نصفتنا في المرض ده. الديسهايدروتيك اكزيما او الاكزيما الفقاعيه هي احد انواع الاكزيما، بتتميز بظهور تجمعات صغيره من الفقاقيع على جانبي الاصابع في اليدين والقدمين او في بطن الايد وبطن الرجل، وبيكون فيها هرش شديد، وعاده الفقاقيع دي بتكون عميقه مش سطحيه. في بعض الحالات الشديده الفقاقيع ممكن تكبر وتكون حاجه اسمها بولي اللي هي فقاقيع كبيره، وفي الحالات المزمنه ممكن يظهر تغيرات في الضوافر بسبب الاكزيما دي. والنوع ده من الاكزيما ممكن يكون اكيوت حاد بيظهر مره واحده بسبب عامل خارجي وممكن ما يتكررش تاني، ممكن يكون ريكارنت يعني بيتكرر كل فتره بسبب التعرض لعوامل خارجيه معينه، او ممكن يكون كرونيك يعني مزمن، يعني بدون العلاج المريض مش بيخف منه. وطبعا لما بيبقى مزمن كل ما ده الحاله بتزداد سوءا اكتر لحد
لما توصل ان هي تغطي ايده والرجل كلها، وبتأثر على جودة حياة المريض بشدة. لو رجعنا لحالة دكتور عاطف هنلاقي ان فعلا كان عنده فقاقيع كده، ولكن الفقاقيع دي ما كانتش مشابهة لفقاقيع الاكزيما الفقاعية، كان فيها سائل اصفر شبه الصديد واحيانا بتعمل قشور صفراء. وهنا صدمته الصدمة الثانية، ان اللي زود حالته سوءا ان فوق الاكزيما اللي موجودة في ايديه وفي رجليه حصل عدوى بكتيرية ثانوية اسمها امبتايبو او الأوبة البكتيرية او القوباء البكتيرية، واتكلمنا عنها في فيديو مخصوص قبل كده هسيبه لكم هنا اهو. ودي حاجة مش نادرة عند مرضى الاكزيما، لان الاكزيما او اي التهاب في الجلد بيخل بالوظيفة الاساسية للجلد، وان هو يمنع دخول العدوى. فلما يكون الجلد ملتهب او فيه مشكلة سهل جدا على العدوى ان هي تصيب الجلد الملتهب ده اكتر من الجلد الطبيعي، وده اللي حصل مع دكتور عاطف. والتفصيلة المهمة دي في التشخيص هي اللي خلت الاكزيما ما تستجبش للكورتيزون المرة دي لما دهنه، مع انه بقاله 3 سنين تقريبا كل لما بتجيله بيدهن كورتيزون وبتروح، بس بترجع تاني. المرة دي لما دهن الكورتيزون لقاها زادت اكتر، لان في الحقيقة هنا محتاجين نقسم العلاج على مرحلتين. المرحلة الاولى ان احنا نعالج العدوى البكتيرية نفسها، لان لو ما عالجناش العدوى البكتيرية واستخدمنا كورتيزونات او علاجات المناعة للاكزيما دي هتزود من شدة العدوى البكتيرية. ولكن لو عالجنا العدوى البكتيرية الاول وقضينا عليها نقدر بعدها ان احنا نعالج الاكزيما بشكل فعال بدون ما نضر المريض. وعليه كانت المرحلة الاولى من العلاج وهي علاج العدوى تشتمل على مضادات حيوية موضعية وبرشام لمدة اسبوع بجرعات مناسبة للحالة اللي كانت قدامي، وقلت له يجي لي استشارة بعدها باسبوع علشان نشوف التحسن وهل هنبدأ في علاج الاكزيما ولا لا. بيمر اسبوع وبيدخل عليا دكتور عاطف ومعاه علي صاحبه مبسوط ومتضايق في نفس الوقت، لان العدوى خفت والحمد لله، ولكن الاكزيما لسه مسببه له الم وهرش شديد في ايديه ورجليه. وكان مقتنع يا عيني بعد ما بحث على جوجل ان الاكزيما هي السبب في العدوى، وان هو هيجيله كده عدوى كل شويه. هديته وقلت له لو سمحت ما تسمعش كلام جوجل الا لو جوجل طلع لك فيديو لدكتور ايمن، يعني ساعتها تسمع كلامه عادي. الاكزيما مش هي اللي سببت العدوى بشكل مباشر، ولكن اهمالك في علاج الاكزيما خلى فيه التهاب مزمن في ايديك، والالتهاب ده ضعف من وظيفه الجلد زي ما اتكلمنا، فخلى سهل على العدوى ان هي تصيبه. مجرد ما نعالج الاكزيما ونستمر على الوقايه بالعلاج والتعليمات ان شاء الله ما ترجعش تاني، وان شاء الله ما تكررش العدوى دي تاني. وقبل ما اشرح لدكتور عاطف العلاج بتاع الحاله سالني السؤال المهم، طب هو ايه سبب الاكزيما الفقاعيه يا دكتور؟ هو انا ايه اللي جابها لي يعني؟ الحقيقه ان السبب الرئيسي للاكزيما الفقاعيه مش معروف بنسبه 100%. مفاجاه، انا عارف اغلبيه الامراض بتكون اسبابها مش معروفه 100%، دي مش حاجه غريبه ولا حاجه، ولكن في نظريات كتير بتحاول تفسر سبب المرض. طبعا اولهم ان في جينات بتاثر على المرض ده وممكن يكون فيها عامل وراثي، وطبعا في حاجات بيئيه بتاثر عليها كتير زي التعرض للميه والكيماويات والاسمنت والبترول، والناس اللي بتشتغل بايديها طول الوقت او في صدمات كتير او احتكاك شديد في ايديها ورجليها، دول بيكونوا معرضين اكتر للاصابه بالاكزيما الفقاعيه. الناس اللي بيكون عندها حساسيه في الجلد بشكل عام بتكون نسبه الاصابه بالاكزيما الفقاعيه عندهم اعلى، والناس اللي عندها حساسيه الصدر او الجيوب الانفيه او الاكزيما التأتبية بيكون برضو عندهم نسبة الإصابة بالاكزيما الفقاعية أعلى من الناس الطبيعية. وبرغم إن الاكزيما الفقاعية مش مرتبطة بشكل مباشر بمرض الهايبر هيدروزس أو اللي هو فرط التعرق في الإيدين والرجلين، وبالمناسبة إن شاء الله هنعمل عنه فيديو في المستقبل، اشترك على القناة عشان تشوفه أول واحد، ولكن وجود الهايبر هيدروزس أو فرط التعرق برضو بيزود من نسبة الإصابة بالاكزيما الفقاعية، لدرجة إن 40% من الحالات اللي عندهم هايبر هيدروزس غالبا بيكون عندهم اكزيما فقاعية. والنوع ده من الاكزيما مش نوع نادر ولا حاجة، لازم تبقى عارف ان هو تقريبا بيمثل من 5 ل 20% من مرضى الاكزيما، والنسبة دي بتزيد في الاماكن اللي الجو فيها حار زي مصر. وهنا عاطف اللي كان قاعد بيسمعني بمنتهى الهدوء ومركز معايا جدا قرر ان هو يسألني، يا دكتور انا الاكزيما دي عندي بقالها اكتر من 3 سنين وبتعالج منها وبتخف وترجع تاني، يعني انا هفضل كده طول عمري ومش هخف؟ لسه هاخد نفس عميق وارد عليه. لقيت علي صاحبه اللي هو جابه العيادة عندي اصلا رد عليه وقال له يا ابني ما هو انت عمرك ما كنت ملتزم بالعلاج، علشان تخف اصلا بتستخدمه 2-3 لحد ما تهدى شويه وبعدين بتسيبه. صراحه شكرت علي جدا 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 لانه وفر عليا حاجه مهمه جدا، وقلت له احنا محتاجين ناس زيك كتير يا علي، يعني يا ريت كل المرافقين اللي بيجوا مع المرضى يبقوا حلوين كده ويسهلوا علينا المهمه كده. تحيه كبيره لعلي يا جماعه، اكتبوا في الكومنتات شكرا دكتور علي. خلينا متفقين ان اي علاج علشان يجيب نتيجه لازم نعمل
نعمل ايه؟ نلتزم بيه، نمشي عليه، مش نستخدمه يومين 3 ونوقفه. ولازم نعرف ان مرض زي الاكزيما مرض بيظهر ويختفي، له فترات نشاط وفترات خمول. مش معنى كده انه ملوش علاج ولا حاجة. الاعراض نفسها بتاعة الفقاقيع والهرش والتشققات والوجع كل دي سهل جدا ان هي تتعالج، ولو التزمنا بالعلاج الوقائي والتعليمات غالبا هتعيش حياتك بمنتهى الاريحية ومش هترجع لك الا كل فين وفين. تعالوا بقى نتكلم عن علاج الاكزيما الفقاعية. العلاج دايما بيتقسم لحاجتين: علاج الفليرابس او الفترات النشطه من الاكزيما، وعلاج المينتننس او الوقايه لما الاكزيما بتكون خامله وما فيهاش اعراض، وده بنمشي عليه على طول. علاج الفليرابس الاساسي بيكون كورتيزونات موضعيه قويه لفترات معينه مناسبه لشده الحاله، واحيانا ممكن نلجا لكورتيزونات في صوره برشام لفترات قصيره عشان نسيطر على شده المرض. كمان ممكن نستخدم نوع من الدهانات اسمها توبيكال كالسينيورين انهبيتورز اللي هي اختصارها TCIs، ودي المواد اللي هي التاكروليماس والبيمكروليماس، وعادة بنستخدم الاتنين مع بعض علشان نجيب مفعول قوي وسريع. ممكن كمان نعمل جلسات أشعة فوق بنفسجية للمريض أو زايمر ليزر بتساعد إن هي تهدي الالتهاب في وقت شدة المرض. ولو الفقاقيع كبرت وعملت بولي ممكن نسحب السائل اللي جواها بسرنجة معقمة ونعمل لها أنواع معينة من الكمادات بمواد زي البوتاسيوم برمنجانات بتركيزات مخففة. ولو الحالة شديدة قوي ممكن ناخد علاجات مثبطة للمناعة زي الميثوتريكسيت والازاثيوبرين والسايكلوسبورين، ولكن ده لازم طبعا يكون تحت اشراف الطبيب وفترة معينة عشان نسيطر على المرض في عزم شدته. ثانيا بقى وده الاهم من وجهة نظري هو علاج المينتننس او الوقاية اللي بنستمر عليه بعد ما الاعراض الاساسية تروح والحالة تكون كويسة علشان ما ترجعش تاني كل شوية. ودي عادة بتكون برضو كورتيزون موضعي ولكن بجرعات اقل، ممكن مثلا مرتين في الاسبوع او حسب الحالة. ممكن نستمر على التوبيكال كالسينيورين انهبيتورز على فترات متباعدة، وطبعا المرطبات بشكل مستمر زائد تعليمات الوقاية اللي هنقول عليها دلوقتي حالا. لو انت مريض اكزيما فقاعيه اياك تلعب في الفقاقيع اللي بتطلع دي ولا تحاول ان انت تفرقعها ولا تفضيها، لان انت كده ممكن تدخل عدوى بكتيريه ثانويه زي ما حصل مع دكتور عاطف، وساعتها هنزعل ونجيب ناس تزعل. حافظ دايما على مناطق الاكزيما اللي هي الايدين والرجلين جافه قدر الامكان، يعني بعد ما نتعامل مع الميه سواء لغسيل الايدين للوضوء ننشف ايدينا كويس ويستحسن ندهن مرطب بعدها على طول، وحتى العرق ننشفه اول باول. حاول تتفادى اي مواد كيماويه بدون داعي زي الكحول زي الكلور زي الصابون زي مسحوق الغسيل البرفانات العطور، لان كل المواد دي ممكن تكون سبب محفز لظهور الاكزيما او زياده شدتها. واخيرا نهتم بالاكل الصحي اللي هيقوي مناعتك ويحافظ على صحتك، وهو الخضروات والفواكه والبروتين، ونبعد قدر الامكان عن الاكل اللي فيه مواد حافظه والوان صناعيه كتير زي اكل السوبر ماركت والفاست فود. وخامس حاجة وهي الاهتمام بالجانب النفسي للمريض، لان الضغط النفسي او الاسترس او الزعل ممكن يزود من ظهور الاكزيما او من شدة اعراضها. وساعتها دكتور عاطف بصلي بصة عميقة جدا ومسك البلطو اللي في ايديه وعينيه غرغرت بالدموع وقال لي اعمل ايه يا دكتور في الضغط النفسي؟ بصيت له برضه بصة عميقة زيها لاني حاسس بمعاناته وقلت له حاول يعني. طلب الطب دول غلابة والله، بيمتحنوا كل ساعتين. وفي الاخر نحب نأكد على معلومة مهمة جدا ان الاكزيما مش مرض معدي يا جماعة. يعني لما تشوف حد في ايديه اكزيما فقاعية ما تتقرفش ان انت تسلم عليه او تخاف او تبعد او حاجة زي كده، ولو انت لا ممكن تسأله ايه اللي عندك فهيقول لك ده انا عندي اكزيما. تعرف ان الاكزيما مرض مش معدي في حد ذاته، ولكن لو حصل عدوى بكتيرية ثانوية ساعتها نحرص ولا نخونش. دكتور عاطف نفذ العلاج على اكمل وجه وجالي بعدها بشهر الحمد لله ايديه ورجليه الاتنين زي الفل وما فيهمش اي نوع من انواع الاعراض بتاعة الاكزيما، ومبسوط جدا ان هو رجع لحياته بشكل طبيعي ونجح في امتحان النساء بتقدير امتياز. لو عايز تعرف اكتر عن الاكزيما بشكل عام وليه مفيش مرض بعينه اسمه اكزيما اتفرج على الفيديو ده. ولو عايز تعرف اكتر عن الاكزيما التأتبية وهي احد انواع الاكزيما المنتشرة جدا اتفرج على الفيديو ده او اشترك على القناة علشان تشوف الفيديوهات اللي جاية اول باول. انا دكتور ايمن واتمنى دايما اشوفكم على خير.